يعني ينبغي توسيع الشبكة الكهربائية ببعض الكوانين المتفرقة ببعض الدواوير الجماعة. كاين دوار فيه يعني دار فيه الضوء مسبقا، ولكن كاين الناس اللي عاد رحلوا ما عندهمش توسيع الشبكة. تنطلبوا من هاد الناس هادو يستافدوا من توسيع الشبكة. كاين هناك مشكلات تسويه الاعمدة الالية للسقوط، رغم المجهود اللي تيقوموا به المصلحة ديال السيد قاسم او الضوء، راه كاين خصاص. كاين مشكل اخر هو ضعف التيار الكهربائي اللي تنعانيو منه. مشاكل المرايره الزوايد الفضول، المرايره مضوي مزيان اللي هو الدوار ديالي، الزوايد غادي تنقص، الفضول ولا شمعة. هادشي دائما تنأكدوا وتنقولوا راه رجعوا للمحاضر الدورات، راه كاينه دائما ملتمسات في هذا الموضوع. المقترح هو خاصنا بالاخص في هاد الدواور هادو التجمع، ما نقدروش نقولوا المايره دوار، المايره الزويد الدور ولا حماد الغوغيين ولا التوير، لا ماشي جميع الدور فيهم تجمع سكني كبير وعندهم poste واحد.